السلام عليكم، اهلا بيكم في قناة منوعات بيبة. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. جايه لكم بقى بفيديو جديد كده يا حبايب قلبي. والنهارده ان شاء الله انا عزمت اهلي كده، ويلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. معايا بقى كده يا حبايب قلبي فرخة انا غسلتها كويس طبعا وصفيتها من المية. الفرخة دي طبعا انا هحشيها من جواها، من جوا محشي. ومعايا برضو كده يا حبايب قلبي الرز غسلته كويس وصفيته برضو كويس من المية. ومعايا كده شبت وكزبرة وبقدونس وورق عنب، وكمان معانا ورق بنجر، والكرنبة كده متقطعة وجاهزة، كنت مخزناها في الفريزر طبعا، مسلوقة وكل حاجة جاهزة. يلا بقى بينا كده يا حبايب قلبي نسمي الله ونبدأ ونشوف هنعمل ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا كده بقى يا حبايب قلبي كده بصلة مقطعاها كده صغير. يلا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجة كده بقى هضيف على البصلة دي ملح بالشكل ده كده، وكمان هنضيف السبع بهارات، كل حاجة كده من حوالي ربع معلقة ربع معلقة بالشكل ده كده. وكمان هنضيف فلفل اسود. الخلطة دي يا حبايب قلبي بتخلي طعم الفراخ وريحتها في حتة تانية بجد. هنفضل بقى نمزجهم كده مع بعض، المكونات دي نخلطها كويس كده مع بعضها لحد ما البصلة بتاعتنا نلاقيها خلاص دبلت كده، وبدأت المية بتاعتها نزلت يعني. هنخلط كويس كده. لما نبدأ بقى كده نضغط على البصل ونلاقيه كده، دي كده النتيجة المطلوبة. هنبدأ بقى كده يا حبايب قلبي ناخد من البصل ده ونحط كده من قلب الفرخة، هنخليها كلها، هنغلفها كلها بالخلطة دي، وتحت الجلد برضو بالشكل ده كده يا حبايب قلبي، وكمان تحت الجلد كده. وبرضو كده تحت الجلد كده من عند الورك برضو هنحط برضو بصل من خلطة البصل دي. اللي وصل بقى معايا لحد هنا كده يا حبايب قلبي ما تنسوش تحطوا اللايك، وكمان تقولي رأيكم ايه في الكومنتات. هنبدأ بقى كده نعمل نجهز كده الصلصة بتاعتنا كده معانا جاهزة. هنبدأ بقى نجهز خلطة المحشي. هنضيف كده الصلصة على الرز، وكمان هنضيف الشبت والكزبرة والبقدونس على الخلطة دي كده، وهنقلبهم بقى كويس كده مع بعض. نبدأ بقى كده يا حبايب قلبي نضيف البهارات على خلطة المحشي. طبعا كده هنحط ملح، وطبعا الملح حسب الكمية اللي احنا بنستخدمها وكمان حسب الرغبة. وهنضيف كمان فلفل اسود،
والسبع بهارات. وكمان هضيف كده رشة قرفة كده صغيرة، مش هنكتر يعني، حاجة بسيطة كده. وهنضيف كمان كده كمون. وكمان يا حبايب قلبي هنضيف كزبرة وبابريكا. وكمان كده هنضيف دبس رمان. الدبس الرمان بيخلي الخلطة بتاعة المحشي جميلة جدا. هضيف كده حوالي معلقتين كبيرة. ومعانا كده خلطة ال11 بهار دي يا حبايب قلبي، هنضيفها برضو. وهنبدأ بقى كده يا حبايب قلبي نقلب المكونات دي كده كلها كويس مع بعض. بعد بقى ما ضفنا البهارات كده يا حبايب قلبي، الله على الريحة بجد. هنيجي بقى كده في طاسة على النار، هنحط بقى فيها زيت ونستنى لما هو يسخن كويس، عشان نعطي صدمة كده للفرخة بتاعتنا من ع... من من كل الاتجاهات كده، هنعطيلها صدمة ولون خفيف كده. هنا كده بقى يا حبايب قلبي، شايفين بقى كده يا حبايب قلبي، بعد ما خليت الفرخة كده اتشوحت كده على كل الجنوب واخدت اللون الخفيف ده. يلا بقى نشوف هنعمل ايه بعد كده. هنا طبعا كده يا حبايب قلبي جبت حلة وحطيت فيها شرايح بصل وطماطم، وهبدأ بقى كده احشي بالشكل ده كده. ما تنسوش تضغطوا اللايك بقى يا حبايب قلبي. هنا بقى كده يا حبايب قلبي، بعد ما حشيت بقى في الحلة بالشكل ده، هنبدأ بقى نضيف الفرخة بتاعتنا. حشيتها طبعا من جوه كده، من قلبها كده من جوه ورق عنب بالشكل ده كده، وحطيت عليه سمنة كمان عشان بقى يبقى كده ورق عنب كده طعمه خطير. هنبدأ بقى كده يا حبايب قلبي نضيف الفرخة. هنبدأ بقى نحشي حواليها عادي كده، وهخلص بقى وهوريكم الشكل في النهاية. كده بقى يا حبايب قلبي، بعد ما خلصنا المحشي بتاعنا وخلصنا كده الحلة بالشكل ده كده، ودي كده الفرخة هي. قولي بقى رأيكم ايه في الكومنتات يا حبايب قلبي. وكان بقى برضو اتبقى كده شوية خلطة، عملت بيهم الفلفل ده. هنا بقى كده دي شوربة بط، انا كنت شايلاها عينها في الفريزر وطلعتها. هحطها بقى كده انها استنى لما هي تغلي كويس، وبعدين كده نبدأ نضيفها على المحشي. هنبدأ بقى كده نضيف سمنة كده على المحشي بتاعنا من فوق كده، من على الوش بالشكل ده كده.
والشوربة بتاعتنا خلاص بقى بتغلي هناك اهي. هنبدأ بقى كده نضيف الشوربة، وطبعا استخدمت المصفى عشان قطع البصل والحاجات دي ما تنزلش برضو على المحشي. بالشكل ده كده يا حبايب قلبي، هنبدأ بقى نحط المحشي بقى على النار بتاعتنا. هنبدأ بقى نحطه كده على نار عالية عادي، ولما يبدأ يغلي كده ويتشرب من المية بتاعته هنبدأ نهدي عليه النار ونسيبه بقى براحته. هنا بقى كده هنجيب حلة على النار كده، وهنبدأ نعمل كده لسان عصفور. هنحط بقى سمنة كده وزيت، سمنة وزيت. هنضيف بقى كده لسان العصفور وهنحمره كده لحد ما يوصل للون الذهبي الفاتح. هنا بقى كده يا حبايب قلبي، بعد ما وصلنا للون الجميل ده اللي هو الذهبي الفاتح ده، هنبدأ بقى نضيف كده برضو من شوربة البط على لسان العصفور. بجد الأكل كان طعمه تحفة جدا، ياريتكوا كنتوا موجودين معانا. الشوربة بقى كانت كده خلاص خلصت. هبدأ برضو أضيف كمان حوالي كوبايتين كده من المية. هضيف كده بقى مكعب مرقة فراخ، وهضيف برضو كده رشة من الفلفل الأسود. وكده بقى خلاص كان لسان العصفور بقى جاهز معانا. هنا بقى كده عملت سمبوسك كده بالجبن، وهنبدأ بقى نحمرها مع بعض. بعد بقى ما الزيت بتاعنا سخن كده هنبدأ بقى نضيف السمبوسك بتاعتنا. نخلي بالنا برضو يا حبايب قلبي، لأن السمبوسك بتاخد لون بسرعة. هنا بقى كده بعد ما خلصتها تحمير كده وجهزتها خلاص في الأطباق، كنت عملت برضو عصير مانجا وعصير برتقال بالشكل ده كده، وهجهز بقى الشكل النهائي كده بالشكل ده. ده شكل بقى السفرة بتاعتنا يا حبايب قلبي. بجد مفيش احسن من اللمة، وربنا يجمعنا في الخير دايما يا رب. ودي بقى شكل الفرخة بتاعتنا والمحشي جواها. بجد الاكل كان طعمه خطير جدا يا حبايب قلبي. وده كده العصير. ومحشي الفلفل بقى كده يا حبايب قلبي، وعملت برضو طماطم وخيار، وقدمت كده مخلل. وده لسان العصفور بتاعنا. ما تنسوش بقى تقولي رأيكم ايه في الكومنتات يا حبايب قلبي. وصوما مقبولا وافطارا شهيا.